انه مجرد ما ان كانت النتائج الانتخابات النيابية وافرزت ما افرزت من قوة نيابية في الساحة البرلمانية، كان من الواضح انه المجلس النيابي هو يعني بحالة ما في قوى حاسمة. أي موضوع من الممكن أن يطرح، وبالتالي ما في انقسام عمودي بالمجلس، وبالتالي الانتخابات الرئاسية القادمة لا شك ستشهد ستكون انعكاس هذا للمشهد. النوع من الجلسات التي لن تؤدي إلى النتيجة المرجوة، باعتبار أنه النصاب تلتين ومعروف نعم. بالجلسة الرابعة عندما قام دولة الرئيس بري للحديث عن إمكانية إجراء حوار وتوافق، نعم. كانت غايته الرئيسية مثل ما أنا بفهمها نعم. هو حماية المجلس وصورته، وهذه الصورة التي يعني علقت في أذهان الناس وهي فيها شيء من الصحة إلى حد صحيح. حول مسألة هزالة الوضع، يعني أنه في عجز عند الشريحة النيابية اللبنانية على إنتاج رئيس جمهورية، نقطة على السطر. نعم. فحاول يغلفها بحوار بين رؤساء الكتل النيابية، لأنه الحوار بجلسات هيك مفتوحة وتتحول لسوق عقاد و128 واحد قاعدين وتتحول إلى استعراضات ومنبريات مثل ما طرحته بعض الكتل النيابية. قال لك بعمل حوار بين رؤساء الكتل النيابية. نعم. مش على الاسم والأشخاص، انتبهي، هون النقطة المركزية. الحوار حول الأفكار، صحيح. مش حول الأشخاص. نعم. لأنه بتقولي أنت فلان، بقول لك أنا فلان، من مترس محلنا. نعم. حول المهام المطلوبة من فخامة رئيس البلاد الذي يجب أن يكون. عندها يتم انتقاء الرئيس التي تتوفر فيه هذه العناصر كائنا من كان على ضوء رغبته وقدرته على تلبية المهام الذي رسمتها الإرادة الوطنية اللبنانية. نعم. مش محاصصة، هيدي مهام ذات طابع استراتيجي للبلد، تنتج انتقاء لرئيس نعم. من الإرادة الوطنية. يا أخي ردود الفعل كانت دون مستوى هذا التفكير، أنهم لم يتم تلقوا، فذهبوا إلى الاستمرار بالجلسات. نعم. وهذه الجلسات تستمر إلى ما شاء الله على هذا النحو إلى أن في ظل عدم التوافق الحقيقي على المهام ذات الطابع الاستراتيجي التي يجب أن ينتقى رئيس البلاد، أو ما أسماه وليد بيك جنبلاط في المرحلة الأولى بعد أن تحدث عن التفاهم مرشح التوافق الوطني. صحيح. أو عرفتي عليه؟ نعم. نعم. وهذا شيء نحن من أيده، لأنه في مصلحة وطنية لبنانية عليا. اختيار المهام. شو هي المشاكل الحقيقية ذات الطابع الاستراتيجي؟ نعم. واللي هي من صلاحيات رئيس الجمهورية. تبي نعم. هاون كمان بيخلطوا العالم كتير بأدبيات السياسية حتى عن بعض السادة النواب. نعم. بدهم يكلفوا رئيس الجمهورية أو يطلبوا من رئيس الجمهورية أن يتعاطى بأن يكون مسؤولا في الاقتصاد والاجتماع والسياسي وال فيلغى النظام الديمقراطي البرلماني. لا يا أحباء، رئيس الجمهورية له صلاحيات منصوص عنها في الدستور، وهي مستمدة من القسم. نعم. الذي يعني يؤديه أمام المجلس النيابي وأمام الله والشعب. نعم. وبالتالي هي المهام ذات الطابع اللي لها علاقة بالسيادة وبالاستقلال وبحسن تطبيق القوانين وحسن تطبيق. صحيح. الدستور. نعم. هوني المسألة المركزية، ونحن بنأيد هذا التوجه إذا بيصير، لأنه لا حتمية. نعم. لأنه السبب الرئيسي أنه بظل هذا العجز. نعم. الذاتي النيابي، بيقولوا ليش بيصير في مداخلات خارجية؟ طب هيدي بدها تؤدي طبعا إلى وجود القوى ذات الشأن الإقليمي اللي معنية، واللي ما فيك ساعتها إلا ما تشكريها على نعم. مبادرتها لمحاولة حل بعض الأمور اللبنانية. وبشكل خاص الأمور المتعلقة أيضا
بالشأن الإقليمي وبالشأن الدولي. طيب نحن ما عندنا بالبلد نقاش حاد ومسبب انقسامات حادة، مسألة سلاح المقاومة. نعم. مش هيك؟ عندنا نقاش حاد بالبلد ومسبب قضية العلاقة مع سوريا. تصور الجغرافيا السياسية نعم. اللي بتحكم علاقتك مع سوريا، اللي كيف ما بتدوري بدها تطلع سوريا بوجهك. حتى تاريخي لم يجري حوار جدي مع صحيح. في سبيل حل بعض الإشكال، رغم الملفات الداهمة يعني المتشابكة يومية. نعم. من كل الأمور، من الحدود السائبة إلى مسألة ترسيم الحدود. صحيح. بحرا وشرقا وشمالا، مرورا بوجود النازحين. طيب نعم. كيف عندك مسألة الطائف وتطبيق الطائف. نعم. وهذا كلام مهم، والذي دفع بالسفير المملكة العربية السعودية صحيح. نتيجة التخوف الداخلي الكبير الذي بلغ حد متقدم على الدستور اللبناني، اللي هو ما يسمى الطائف للدلالة، لأنه هو صف دستور هذا الوطن. صحيح. كمان شرفوا تعاون، نحن في خوف عليه ونحن ما بنقبله. هيدي المخاوف التي دفعت إلى تعويم اتفاق الطائف إذا صح التعبير دولة الرئيس. طبعا يعني مش تعويمه، هذا دستور الوطن موجود. هذا التي منعت الإغال كثيرا بالتآمر عن نية أو حسن نية، عن سوء نية أو حسن نية في إجهاض الطائف ومحاولة ضربه. رابعا قضية العلاقة مع الخليج والمملكة العربية السعودية. فهذه علاقات نتائجها إذا كانت سلبية إلى نتائج سلبية أو إيجابية إذا إيجابية كبيرة على البلد وخطيرة، وقد ثبت ذلك بما لا يرقى إليه شك. صحيح. طيب مسألة هوية البلد وعروبة البلد كما يطرحون، كما يتحدث البعض عليها. مسألة الرئيس الذي يطمئن المسيحيين بخليهم يشعروا انه ما في عملية بتعرف الشعور التقليدي الموجود، وينتمي حقيقة لهواجسهم إذا صح التعبير. هذه هي الأمور الأساسية اللي بدها حوار والاتفاق عليها ليتفتش عن الشخص الراغب والقادر انه يلبيها. انه انت حبيتي او ما حبيتي، ايدتي او ما ايدتي، في مقاومة في لبنان ثابت تاريخيا بالوقائع التي لا يرقى إليه شك انه موجودة دورة أدى إلى تحرير البلد سنة 2000، وهذا أمر لا يرقى إليه أي شك أو أي لبس أو أي إبهام على الإطلاق. في دموم ودموع اندفع ثمنها. صحيح. في بال2006 صارت حرب كبيرة على البلد بصرف النظر عن الأسباب ومين معه حق ومين ما معه حق. في حرب كبيرة صارت على البلد يعني، وتحديدا عن محسوم عندما يكون الحرب من جانب العدو بإسرائيل. وتطورت هذه المؤسسة المقاومة للاحتلال إلى واقع معين بالبلد. بلش ينطرح أسئلة ذات طابع استراتيجي وخطير وكبير. طيب إذا كانت الاستراتيجية الدفاعية هي بتحل مشكل، بدك شخص أولا يملك القرار والرغبة بأنه يقدم على الحوار ويقوده، واثنين وصف سماحة السيد حسن نصر الله وقال أنا بدي شخص أطمئن له. صحيح. عرفتك؟ وأنا بفهمه بس يقول أنا مستهدف. أنا بفهمه. صحيح. وهذا مش اختراع، هذه واقعة حقيقية في البلد. طيب إذا كان هيك فإذا بدنا ندور على الشخص الراغب والقادر. طيب بمسألة، طيب بتقولي لي ليش بعهد العماد ميشيل عون لم يتم هذا في الوقت الذي تحدث السيد أنه كان مطمئنا له؟ إيه؟ لأنه أنا اللي بعتقده أنه العماد ميشيل عون لم يملك الرغبة، وسبب عدم امتلاكه الرغبة البحث بالاستراتيجية الدفاعية مش عدم قناعة، أنه غايتها بده يخلي
عنده مخطط داخلي تتعلق بعلاقته ببقية القوى السياسية، بده يستعمل طاقة حزب الله كطاقة وكقوة، وسيلة من وسائل الضغط والقمع للانتهاء مما سماهم أنهم أخصامه في النظام السياسي اللبناني. طبعا ولا طب شو إلي سعد الحريري، نبيه بري، وليد جنبلاط، كذا كله هاو ما في، هو بده يخلي وقت تصير فيه توافق ببطل في مبررات للخلاف بين المقاومة وبين هؤلاء، يعني بدليل التركيز الممنهج لضرب العلاقة بين المقاومة وبيئتها عبر الخلاف بينه وبين أمل. هذا كان أهداف واضحة، ورد عليها السيد مرارا وتكرارا بالقول انه نحن مسألة البيئة الحاضنة ونحن هيدي مش وارد ونحن والرئيس بردي كذا وكذا، هيدي معروفة للنقاط. فإذا كان مطمئنا له على المستوى انه لا يطعن في الظهر، ولكن كان له مشروع الخاص في استثمار المقاومة لتحقيق هدف تصفية خلفاء، يعني تصفية بالمعنى السياسي. نعم. النقطة الثانية قصة سوريا. ألم يحن الوقت أن يكون هناك رئيس راغب وقادر أن يتعاطى مع سوريا الدولة مش النظام؟ نعم. مثل ما تعابير بيستعملوها، عرفتي كيف؟ الدولة هاي اللي اجت دولة الإمارات المتحدة بحكمة قياداتها ووعي، صحيح، اجت بنيت علاقات. وأنا أقول من أوائل الدول اللي حتى المملكة العربية السعودية قادم الوقت وهو ليس ببعيد لإقامة هذه العلاقات، وهكذا دولة الرئيس أمنيا لم يتم التوقف واحتضان يعني الصف العربي في هذا المسار. هذا الموضوع نحن بحاجة، لأنه كيف بدك تحلي مشكلة الترسيم البحري؟ كيف بدك تحلي مشكلة ترسيم الحدود الشرقية؟ صحيح. كيف بدك تحلي مشكلة عودة النازحين التي أخذت تشكل عبء استراتيجي كبير بالبلد من كافة الزوايا، بما في الزاوية الديمغرافية والسكانية اللي بتهدد بتغيير هوية. تصرف لا يرقى إلى مستوى الجدية بمسألة هذا الملف، وكان حكي. نعم. خدي حكي قد ما بدك، بس عمليا لتحويل العلاقة المؤسساتية بين الدولتين. نعم. ايه، زيارة الرئيس الأسد بال 2002 كانت تأسس علاقة دولة بدولة. صحيح. مش هيك؟ نعم. لذلك هذا موضوع شو بدنا فيه هلا، بس طيب. انه بدنا رئيس نعم يفوت بهالملف من بابه العريض، وهو موضوع ثقة. نعم. بدك رئيس يعيد علاقاتك مع المملكة العربية السعودية والخليج. نحن طيب بدي اسألك سؤال، أنا قاعد مستقتل أم بعمل مفاوضات وشروط بدي اخضع لها وكذا لحتى جيب 3 مليارات من البنك الدولي؟ صحيح. مش هيك صندوق النقد على كذا سنة. طيب المملكة العربية السعودية بليلة وحدة مع مصر ومع تركيا عملت حل إشكال كبير جدا. صحيح. هالدول العربية التي لم يعد هناك مال في العالم إلا عندها، من المملكة العربية السعودية لدولة الإمارات لقطر وجري. طيب ما هاو السند الأخ لأخيه. طيب في ظروف بتحول دون ذلك. نعم. ألم يحن وقت الحوار من قبل رئيس راغب وقادر وموضوع ثقة؟ نعم. المقاومة بتعرف إذا راح يفاوض بالموضوع بالعكس، قناعته إيمانه لن يطعن بالظهر، وبالوقت نفسه يحمي سيادة البلد وكرامة البلد ومصلحة البلد واقتصاد طيب. البلد. رابعا قصة الدستور. هذا اللعب الممنهج بمواد الدستور والتصفية المستمرة لمواده بنية الوصول لوقت يقولوا انه هذا الدستور مش نافع، لم يعد يصلح. هذا امر مورس في السنوات ال6 الأولى، كما تم تجاهل أو جهل في السنوات التي سبقت منذ 92 ابتداء بالتمديد ومخالفة الدستور حتى يومنا هذا. طيب بجوز هالقصة دستور الوطن يكون لعبة ووجهة نظر؟ قضية حسم معركة البلد على مستوى هويته. نعم. ما هذا موضوع حسب بالطائف، كل عمره في صراع
نحن من عرب او مش لبنان. عرب، نحن بدنا سوريا وابناء سوريا وبدنا الغرب او ابناء، اجوا نقال بفم الملآن مقابل نهائية، طيب يا دكتور مقابل نهائية الكيان عروبة البلد. هاي ما فيك تتولدني فيها، ما فيك تتولدني فيها. نعم. لذلك حقيقة إلى بعض الأمور وهودت كلها تحت سقف صلاحيات رئيس الجمهورية. نعم. هاي كلها تحت سقف صلاحيات. لذلك نحن نعتقد أنه يجب أن يتم التوافق على هذه المبادئ. نعم. وأن ينتقى الرئيس القادم، تسقط هذه المبادئ على شخصية مين من كان تحمل يكون، هذه المواصفات. نعم. يمكن أنا كإلي فرزي عندي وجهة نظر أنه سليمان الفرنجية تنطبق علي هذه المواصفات ويجب أن أنتقي كمواطن، بس صاحب القرار هو النائب مش أنا. صحيح. فآمل أن يقتدي ويهتدي بذلك، أو غيره إذا بيلاقوا غيره في بها المواصفات يروحوا على غيره ويجيبوه. بس يجب أن يذهبوا بهذا الاتجاه. طيب. ولا حل خارج هذا الإطار.